DZ، نحن في مدينة وهران، وصلنا بخير وعلى خير. ولد عمي، il était plein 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 داك ال train craqué. La prochaine fois ça y est، ما نزيدش نجي معاه والله العظيم. دار retard، ما جاش حتى 8:30. بعد وصلنا راه قريب 10 و y avait pas d'Africains كيما مداري في le train، ما كانش les Africains. شاله train plein وغير ثلاثة تاع les wagons. مانيش عارف انا هذا ال train يجي من المغنية en passant par تلمسان وسيدي بالعباس، وبلا ما نهضر لك على les villages كيما نقولوا حنايا تليلات، عين البرد، et cetera et cetera. و plein، راني نقول لك ثلاثة تاع les wagons، كارثة. وصاي هذه هي، هذا ال train هذا ça y est، ça devient vraiment كارثة. La prochaine fois j'essaierai ندير هذاك تاع 9، c'est mieux، تاع اللي يجي من سعيدة خير. هذا تاع تلمسان هذا évitez vraiment. على بالك ça fait 2 ans ولا 3 ans c'était mieux. هادي راني نشوف غير هذا العام، مانيش عارف كي شغل الناس كانت ناسياته وعاود راه تجي معاه، والله ما فهمت. شا بلاستيك مازدا تاع بلاستيك يا معايا. Bon، كيما مداري غادي ندو، انا toujours كي نوصل هنايا نبغي شوية تاع madeleine، راك فاهم، madeleine، زوج حبات madeleine نديرو فيها كرام. ايه عطيني زوج madeleine. نديرو فيها كرام كيما مداري، bien sûr madeleine. الصباح كان البرد واليوم، الصباح كان البرد واليوم الصباح كان البرد، دروك راه دافيه الحياة، فات شوية الحياة. نديرو كرام هنا بخفاف، ابخي نطلعو مع كرام هشام، الله يحفظك يا ربي، حفظوني. خويا madeleine، ça fait plaisir كي serveur هكا كيعقل عليك وكلشي. خويا كرام، هو توجد الزوجة. Voilà. واحد يلبس كورونا، j'ai pas besoin. Madeleine، هو بسم الله. Voilà، عطاكو الزوجة. على وسائل الإعلام الغربية تكشف عن تحديات كبيرة تواجه التغطية الإعلامية للقضية الفلسطينية، هدفها تطوير القضية وتغطية مبدئيا فاهم. اتجاه جامعة سينيا. Destination Sénia Université. المحطة التالية قصر الرياضات. Prochaine station Palais des Sports. يعاونوني باش نوصل عليكم. أنا مريضة، يعاونوني في. PDZ هذا وين نزلنا، غادي نروحو le blanc بوخفاف هنايا، ندو هذوك التوابل تاع باكستان. شنو جابوني التوابل؟ جابوني حتى المرافال يا محاينك. ايوا عجبوني بالبزاف تاع الروزه. ابخي تاني خلي نعيط خويا توفيق باش نشوف فين راه، نسيو نتلاقو نتذاكروا على يوتيوب تاع بكري، حصراه على يوتيوب و la belle époque. كاينه تاني كي supérette تاني تبيع تاني moins cher هنايا على الميره، هايا هنا هنا. Mais انا راني جاي tout spécialement pour les épices هادوك تاع l'autrefois اللي وريتهم لكم. واخا ماشي داري نتمشى، عزجت ديت البي تانيك صري لها كي ال onze. بصح ال onze خويا على بالكم بلي شفت واحد، كاين واحد زوج تاع les vidéos ولا dernièrement شفتهم في التيك توك. في بالي دهس مرا، في بالي قتل كاع même شبانيه كبيرة هذاك ال onze. Parce que علاش يسوقوا كي n'importe quoi، ما يقارعش ال client يطلع. هادو الكبار مساكين. انا des fois راني كيما قال لك راني jeune ويحشيها لي، يقلع la vitesse، عاود يديه يردك، عاود يزهزمك، عاود يردك. هذا البي اللي جيت فيه على خاطر شريت هنا من شريت الشامية من في رمضان راني عاقل. راني نقول لك الشامية كي وصلت للدار لقيتها مفت هذيك الشامية هذيك، tellement que la vitesse يجرو بزاف، يفرينو، يسخلو موسيقى، يكمي، يهضر في التليفون، يحك في حاشاكم في نيفاه، فاهم دي n'importe quoi والله العظيم. وداك ال onze هذاك كاع وحده، هذا c'est un vrai chômeur هذاك ال onze، à déconseiller vraiment pour les vieux. والله à déconseiller parce que les vieux مساكين يشوفوني على بالك تا كيقلع ما يقارعهم والو، عاود يجري يفريني ينقز يدابس الطريق. Vraiment à déconseiller هذاك ال onze pour الناس كبار مساكين. غير بشوية راك تسوق الشوفير حبه حبه. هادو vieux، هادو الناس، كاين ناس كبار، كاين لي مريض، كاين les handicapés، فاهم؟ Faut faire attention، استحفظ عليهم. وعندك خير بعدا ود الخير، لا هما ils sont tables، ما يحوسوا غير الحبات، يحوس غير هذيك 2000. ايوا صاي يكوت لك على 2000 يكوت لك. والله العظيم قلت لكم شوف كاين deux vidéos ما نقدش نديرهم انا في كيسمو parce que c'est pas mes vidéos à moi. حلف ما نزيدش ندير des vidéos تاع ناس واحد اخرين à part mes vidéos. ندخلو منا.